السلام عليكم، صحة رمضانكم، مرحبا بكم في فيديو جديدة في un dessert بزاف خفيف، vraiment يوالم السهرة الاولى تاع رمضان ولا ال deuxième ولا كي يجيكم ضياف ولا هكذا. المهم فكرة بزاف بنينه، وهذا le dessert بزاف بنين surtout pour les personnes اللي يحبوا choco vanille. عباكم تهبلوا. شوفوا درتو في نهارو، خلاص لي في نهارو، vraiment تشوكيت parce que vraiment خلاص rapidement. المهم هنا نسحقوا 2 مغارف كبار تاع فرينه، 3 مغارف كبار تاع مايزينا، صفار بيضة واحده، مغرفه كبيرة تاع la vanille. عندكم هنايا 100 غرام تاع chocolat noir ولا au lait كيما حبيتو، انا درت noir. وعندكم هنايا السكر، ما نعمرش الكاس، هو normalement كاس معمر بصح انا ما نعمرش، دائما نقصوا السكر نيفيتيو باش ما يجيناش dessert يهم. عندنا هنايا 1 لتر تاع حليب و 200 مليلتر تاع la crème liquide تكون فيها 35% تاع المادة الدسمه. يعني واش حاب يقول؟ حاب يقول بلي كي تطلعيها بال batteur تطلع لك. دوك واش راح نخلطوا les ingrédients تاعنا كامل، نخلطوهم ناشف في ناشف، يعني بارد في بارد، ومن بعد نديرهم على النار باش تعقدنا la crème. Voilà، هذه حاجة سهلة بمهله. هنا واش راني حندير باش نخلط السكر و la vanille واسمو السكر والمايزينا والفرينه، راني حنفرغ شوية تاع حليب باش هكا نخلطهم، نفتحهم كامل، باش هكا كي ديروا la crème تاعكم ماهيش حيتشكل لكم هذوك الحبيبات، vraiment يخسروا la crème. كاين بزاف اللي تشوف هكا dessert يقول تقول لك يا ساهل نديرو في دقيقه، mais la majorité كاع ما ينجح لهمش، parce que علاه؟ La crème تاعهم دائما يتشكلوا فيها حبيبات. اذا شتي la crème تاعك فيها الحبيبات هذوك عارفي بلي ال dessert خرده من الاخر، شغل نعطيها لكم انا directement. وكي تشوفي زعما خلاص كي شتي هذوك الحبيبات واش ديري؟ روحي صفيه، صفي الحليب تاعك قبل ما ديريه يطيب، صفي كلش وهذيك المايزينه كيما وريت لكم في واحد ال dessert ثاني. المهم تصفيو كلش باش هكا dessert لازم تجيكم une crème vraiment lisse. Voilà، هذه هي، تبعوا الطريقة تاعي كيما درت هكا في الفيديو. هذا ما كان. هنا درتها على النار طيب، ومن بعد كي تشوفوا بلي بدا يبقبق اعرفوا بلي خلاص طاب ال dessert، طابت la crème تاعكم. المهم برك قعدوا غير تخلطوا، هذه هي. ومن بعد نديروا مغرفه تاع la vanille كبيره. واش راني حندير؟ نقص قبل ما نقسم نفرغ كامل la crème liquide تاعي، 200 مليلتر تاع crème liquide كيما راكم تشوفوا، اللي كي تطلعيها في ال batteur تطلع. Voilà، دوكا نخلط كلش بال fouet تاعي هكا سخون في سخون كيما راكم تشوفوا، راهي لي كاي la crème تاعي راهي سخونه، ما خليها تبرد ما والو، نفرغ كلش هكاك. Voilà، كيما راكم تشوفوا تجينا une très très belle genre texture، vraiment fort fort fort، ما تجي lisse، تمدلكم l'envie تاكلو. Voilà، المهم نفرغ كامل هذيك la crème تاعي ونخلط كلش بال fouet، ما كان له ال batteur، غير بال fouet تمتم هكذا. بعد واش راني حندير؟ نقسم la crème تاعي على زوج، على يعني نحكم un saladier نفرغ فيه نص la crème. Juste حبيت نقول لكم بلي زربوا شوية كي تكونوا ديروا تفرغوهم في les verrines، parce que la crème هذيك تمتم شغل تشد روحها، تحكم روحها، genre ما تعييكمش كامل. هنا نفرغوا الشوكولا هذيك ونخلطوها هكذا هذيك حتى تذوب هذيك الشوكولا، ونبداو نعمروا les verrines. انا les verrines تاعي درت فيهم petit beurre واسمو choco. Voilà، petit beurre chocolat. ديروا يعني n'importe quel biscuit chocolat. انا je déconseille ديروا Oreo parce que ما يجيش مليح مع Oreo، يجي Oreo هذاك بزاف sucré، donc خطيكم، ديروا هكا petit beurre choco. Voilà، ما مش اذا كاين في الجزائر ولا لا لا، mais ديروا n'importe quel biscuit. كاين واحد البسكوي داير نشفالو تاع بيمو اسمو كاكاو وعفسه هكا، هذاك fort ماشي كامل حلو، ديروا هذاك le biscuit. نعطيكم يعني les idées. المهم انا درت petit beurre choco هكذا ونبدا نفرغ la crème تاعي. كي قلت لكم زربوا parce que شوفوا هاي la crème كيما راكم تشوفوا تبدا تشد روحها تمتم، تحكم روحها parce que فيها la crème liquide، يعني تبدا تبرد تولي vraiment شاده روحها bien. هنا درت étage biscuit، étage crème vanille، ومن بعد étage biscuit، ومن بعد étage ومن بعد crème chocolat كيما راكم تشوفوا في الفيديو. Voilà، يعني ما فيه هاد le dessert ما فيهش هضره بزاف parce que كلش راهو باين في la vidéo، ما يعيكم ما والو. يعني vraiment فكرة رائعة رائعة تبدلوا بها في رمضان هذا ان شاء الله يا ربي. يعني حتعجبكم، ما تعييكم ما والو، surtout ال dessert تاع الدقيقة الاخرى كيما راكي قاعدة هكذا. دوك ما درتيش dessert لولادك ولا نهار الاول ما درتيش dessert لراجلك ولا هكذا، ما لقيتيش idée، ما عندكش les ingrédients بزاف، عندك غير الحليب و crème fraîche ولا هكا، نوضي تم تم ديريه. Voilà، parce que يخلص لك تمتم. راني نقول لكم انا درتو والله العظيم غير la fin تاع la vidéo، ما درتش la fin parce que خلاص لي كامل، تشوكيت. الصباح انا قلت نخليه يبرد وصباح نوري لهم يعني la finition كاع هذيك، eh ben والله ما لقيتو، تشوكيت، قلت لهم يخ خلاص. المهم هذه هي. و la déco درت هكا شوية pistache مرحي، تقدري ديري الجوز، تقدري ديري واسمو تعاودي ديري petit beurre من الفوق، ديري fraise وحده، ديري هكذا يعني واش حبيتي، ديري des dragées. هذا ما كان، vraiment ساهل، روعه روعه روعه، ما راح يعيك ما والو. لحقنا la fin تاع la vidéo، نقول لكم انا صحة فطوركم، واذا عجبتكم الوصفة ديروا لي j'aime وخلوا لي un commentaire. تهلاو في روحكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله.